بسم الله الرحمن الرحيم، واهلا وسهلا بكم في مطبخ احلى الاكلات والحلويات. بعد غيبه مدة قولوا شهرين ونص ولا هكذاك، راح نرجع لكم ان شاء الله بوصفات رائعة جدا. على بالي باللي طولت الغيبة، الله غالب والله غير لظروف، كم تعرفوا مع الاولاد، مع بزاف حوايج، مع بزاف يعني. المهم اليوم حبيت نطلع لكم فيديو قصير ظريف خفيف كيما موالفه. درت تحضيرات المولد النبوي الشريف، تحضيرات خفيفة برك، وحبيت نشاركها معاكم ككل عام. على بالي باللي اللي راهم متابعيني من الاول رايحين يكونوا شايفين فيديوهاتي اللي موجدتهم من قبل او اللي حضرتها معكم من قبل تاع المولد. اليوم حبيت نطلع لكم بهذا الفيديو ونقول لكم صحة مولودكم، مع انه راهو متاخر، الله غالب البنات، هذا وين قعدت والله غير قلت معليش نبارطاجي معاكم هذه التحضيرات. اذا في الاخير نتمنى تكونوا بخير، والبنات اللي تحب اي وصفه من هذو اللي راكم تشوفوا فيهم في الفيديو تاع اليوم ما عليها الا تراسلني وراح نشارككم الوصفة بالتفصيل، سواء من الكيكه اللي كنت محضرتها للمولد، كيكة رائعة في المذاق بحشو رائع كذلك، طمينه سبق وشاركتكم فيها في المولد اللي قبل. انا صراحة الطمينه هذه ما نبدلهاش، اني نشوف بزاف انواع تاع الطمينه، انواع واشكال، ولكن الرجوع الى الاصل فضيلة. هذه الطمينه زمان، حبيت اني نقعد بالتقليدي اصلا، وحاجه صحية بزبده البقرات، ماشي هذه تاع الشيكولا، ويعني اذواق، ولكن انا ذوقي اني نبقى في الطمينه نتاع بكري يعني. والمحلبي كذلك شاركتكم الوصفة ثاني في الفيديوهات السابقة. ثاني المحلبي انا ثاني ما نفرطش فيه في المولد صراحة، نشتيه ويشتيوه افراد العائلة نتاعي. اما الكيكه كما راكم تشوفوا فيها لهنا جات بسيطة وسهلة، يعني بزاف بزاف اللي يحبوا يديروها، ولكن تبعوا المراحل فقط راح تعجبكم. وكما سبق وقلت لكم اللي تحب نشاركها الوصفة بالتفصيل تقول لي نعاود ندير معاكم وصفة تاع كيكة سهلة تحبوا ديروها لعيد الميلاد لوليداتكم ليكم، هذيك كيما نقولوا كيما تحبوا. زيدوا واش نهي ثاني، يعني صراحة أنا عندي شوية، عندي مشكل في التليفون، ما قدرتش اني نبارطاجي معكم كلش او نطلق او نشارككم في الفيديو كلش، mais معليش. دوكا بربي ان شاء الله راح نرجع بقوة وبوصفات رائعة. صدقوني راني مصورت لكم عده فيديوهات، ما كاينش الوقت، هذا وين انا رايحة نرجع نولي كي زمان، يعني نعود نبارطاجي معكم على الاقل 3 فيديوهات في السمانه. المهم البنات ان شاء الله يعجبكم فيديو تاع اليوم، يكون خفيف وظريف. الى اللقاء، نتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديدة. دمتم سالمين. الصلاة والسلام على النبي المختار، سيدنا محمد ربحي وراس مالي.